هذه ما تسمى التنسيقية كما قال صديقي السي أحمد، الريح في البريمة، كما الريح في البريمة. على سبيل المثال أسامي كتبت ونشرت، راه عندي القائمة تاع الأسامي كانوا موجودين هنا كوزارة. لهذا نطمنكم بلي الأسامي اللي قلتهم لكم بصفة رسمية كان وزارة الثامنة موجودين هنا، الوزراء الآخرين ولا الآخرين anciens premiers ministres راهم كذبوا، يعني كالريح في البريمة، ولكن فيه نوايا من وراء هذا الخدمة هذه. السيد اللي قام بهذا المبادرة كنا نبهناه وانا نبهته هذه اسبوع، قال حذاري راك عضو اللجنة المركزية وراك نائب في مجلس الشعب باسم الأفلان، إذا عندك شيء شخصي نحي الأفلان وروح خدم على روحك، ما تلبسش الأفلان هذه المبادرة نتاع هذا الخميسة. وكنت أعطيت بصفة رسمية، أقول بصفة رسمية تعليمة ممنوع على أي مسؤول يتكلم على هذا الخميسة. لهذا اللي يتحرك يجي لجنة التأديب، اللي يتحرك يجي لجنة التأديب، والله ما نرحمه. اللي يتحرك يرد باله، ها اللي يتحرك ها أن يقولها لهم إذا يشوفوا ليلهم في الليل ها وإياكم يتحرك. ها احنا واعيين، احنا واعيين كقيادة، احنا واعيين كل واحد، ولا واحد يلعب انا على راسنا. اللي قرصته اللفعة يخاف من ظل. القسمي محمد السعيد سكتي زوج. القسمي محمد السعيد سكتي زوج.